Especially, this lesson will help students who are studying in baccalaureate levels and of course other levels in general. على وجه الخصوص هذا الدرس غادي يعاون بزاف التلاميذ اللي كيدرسوا في البكالوريا او المستويات البكالوريا سواء او الاولى او الثانيه وبطبيعه الحال حتى المستويات الاخرى بصفه عامه. As you know, in conditional zero we use simple present. In if clause, also simple present with the main clause, which is the principal part of the sentence. كما كتعرفوا ان الكونديشنال زيرو اللي سبق لي وحدت لكم فيديو عليه انه كنستعملوا simple present في if clause و simple present في main clause. اوكي يعني كنستعملوا if clause في الجزء الاول كنستعملوا simple present وفي الجزء الثاني كنستعملوا حتى هو simple present. هذا بما يخص يعني الدرس الاول اللي شرحت لكم على الكونديشنال زيرو. اوكي في هذا الفيديو غنشرح لكم conditional number 1. اوكي but in conditional 1 we are going to discover new rule. يعني في هذا الكونديشنال وفي هذا الفيديو غادي نكتشفوا يعني قاعده اخرى قاعده جديده اللي هي we use conditional number 1 when we want to express something could not or could happen. So in if clause we use simple present, but in main clause we use simple future. Of course we just add will. كما قلت بالنسبه للكونديشنال رقم 1 كنستعملو زعما الا بغينا نعبروا على شي حاجه تقدر توقع او تقدر ما توقعش. اوكي هذا فيما يخص الكونديشنال رقم 1. اذا في if clause كنستعملو simple present ولكن بالنسبه للماين كلوز كنستعملو simple future يعني المستقبل. بطبيعه الحال كنزيدو فقط غير will اللي كتعبر لنا على المستقبل العادي. اوكي نعطيكم بعض الامثله. if you drop the cup it will break. if you drop the cup it will break يعني الا طيحتي الكاس غادي تهرس بطبيعه الحال. اوكي الا طيحتي الكاس غادي تهرس. we say will كنستعملو will because we are not sure 100%. it means there is probability of breaking the cup. يعني في هذه الحاله كنقولوا will ولا كنستعملوا will لانه ما متاكدينش 100%. يعني كيقدر يكون واحد الاحتماليه ديال يعني الشك يعني 50% 50% تقدر توقع تقدر ما توقعش كما قلت لكم في القاعده. اوكي دابا غندوزو لمثال اخر باش تزيد تفهموا مزيان. المثال كيقول if you are late you will miss the train. if you are late you will miss the train يعني الا تعطلتي غادي تفوت عليك القطار. الا تعطلتي غادي تفوت عليك القطار. اوكي ضروري ما كنديروا فاصله في هذه الحاله كنديروا فاصله بين كل جزء في هذه الجمله. اوكي if you are late فاصله ولا كما you will miss the train. ندوزو دابا البنيه الاخرى او طريقه اخرى ناخذ نفس الجمله ولكن هاد الخطره غادي نقلبوها باش تعطينا طريقه ثانيه. you will miss the train if you are late. you will miss the train if you are late ولكن في هاد الحاله ما كنديروش كما كنقلبوا يعني clauses كنقلبوهم ولكن كنحيدوا كما. اوكي غادي تفوت عليك القطار الا تعطلتي. اوكي حتى هي نفس الامر مع المثال الاول يعني تقدر تلحق القطار ولا ما تلحقوش يعني كاين احتمال. if you want to use the second method you have to omit the comma as I say in Arabic. Therefore we use conditional number 1 to express an open condition يعني واحد الشرط مفتوح يقدر يوقع ويقدر ما يوقعش. هذا كان هو الدرس ديالنا الخاص بالجمل الشرطيه النوع الاول.